ايه اللي انت عملته خلال سنين الكليه خلاك مؤهل انك اول ما تتخرج بفتره قصيره تبقى معيد في جامعه زي الجلاله او انك تدرس في حته زي اليو سي؟ انت عارف انت عشان توصل لدكتور تاخد كام سنه؟ فانت بتتكلم في ان عشان تبقى دكتور محتاج 10 سنين مثلا. انا كنت ساعتها في سنه ثالثه، تمام؟ فمش هينفع ان انا اقدم كمعيد يعني قدمت على كام، حوالي حاجه و30 جامعه مثلا، لان انا عايز اعرف دكتور في جامعه عين شمس عشان بس افهم تفاصيل اكتر. قال لي طب انا عندي فكره حلوه، طب ما في جامعه الجلاله كانت عايزه معيدين، تحب ان انا ارشحك؟ فانت بتلاقي ناس في الاي سي، ايه يا جماعه انت بتاع ايه، انت عملت الكلام ده ازاي؟ هما بيجربوك يعني. بص في الاي سي ايه اللي بيحصل، المشكله فين بقى؟ في الانترفيو اللي بعده، تمام؟ بتاع الاتش ار، بتخلي السي في بتاعك برضه يعني ليه اولويه قصوى. يعني في حاجتين، في حاجه اسمها بعثه وفي حاجه اسمها منحه. ومين اللي بيقدمها؟ بيقدمها الدوله اللي انت عايز تسافر لها. ازاي تقدم ورقك او انت ايه اللي انت محتاجه، اقول لك يعني. الثلاث حاجات دول هيضمنوا لك ان انت خلاص، انت كده كده انت كده تتقبل، الباقي سهل. احنا عايزين الحاجه المثاليه عشان نبتدي، انك تبتدي اصلا دي بالنسبه لي الحته المثاليه.